مرحبا بكم مشاهدينا في هذه الحلقة الجديدة من ضيف ومسيرة. ضيفتي وضيفتكم اليوم هي مريم تماتافارون، عمدة بلدية يابل هنا بفرنسا، وهي فرنسية من أصول موريتانية. سيدة تماتافارون، أهلا بك وشكرا لحضورك معنا. Bonjour, merci de مرحبًا، votre شكرًا invitation. على Ça me الدعوة. fait plaisir d'être avec vous. أنا سعيدة بأن أكون معكم. شكرا جزيلا لك وسعيدة باستضافتك. بداية، أنت كبرت في عائلة ربما تحب المزيج الثقافي. للتذكير، والدك موريتاني، الوالدة مغربية، الجدة سنغالية، وأنت تزوجت بشخص هايتي. حدثينا عن هذه العائلة ذات الهويات المختلفة وذات الثقافات المختلفة. Effectivement, je suis بالفعل originaire والدتي algérienne mauritanienne مغربية، والدي et موريتاني، je vis en جدتي Haïti. سنغالية، وزوجي من تاهيتي. Je dis souvent je suis au وأقول دائمًا carrefour d'un إني في métissage. تقاطع ثقافات، C'est pour moi la plus belle façon de وهي voilà, طريقة d'intégrer le monde et de جميلة se dire qu'on est citoyen du لأكون monde مواطنة finalement. عالمية Et je بكل me معنى sens الكلمة، tout autant marocaine que وأشعر بأني mauritanienne مغربية que بقدر ما أني موريتانية française. وسنغالية وفرنسية. أنتِ موريتانية الأصل إذن، لكن وكما قلت لكِ علاقة خاصة بالمغرب، بالإضافة إلى كون الوالدة مغربية. أنتِ ولدتِ بالمغرب عام 1980، يعني في أعتقد أن العائلة كانت تعيش بموريتانيا، لكن أنتِ ولدتِ بالمغرب وعادت العائلة مباشرة إلى موريتانيا. كنتِ كذلك تقضين العطل الصيفية بالمغرب. ما هي هذه العلاقة بالمغرب؟ Le Maroc fait partie intégrante de moi. المغرب يعد Effectivement, je جزء لا suis née au يتجزأ Maroc من et grandi en هويتي. أنا ولدت في Mauritanie. J'ai المغرب passé وترعرعت في tous mes vacances موريتانيا، au لكن Maroc. أمضيت J'ai de la العطل famille au Maroc. الصيفية هناك، Je me ولدي rends أعضاء من très أسرتي régulièrement au هناك، Maroc. Je me rends d'ailleurs وأزور plus المغرب régulièrement au Maroc بانتظام. qu'en Mauritanie وفي السنوات الأخيرة زرت malheureusement ces dernières المغرب années أكثر من pour des raisons موريتانيا familiales puisque mes لأسباب parents ont عائلية، déménagé au لأن Maroc والدي récemment. انتقلا إلى المغرب من Heu موريتانيا et ben, je مؤخرا. dirais passe plus de temps maintenant qu'on a grandi au Maroc puisque j'ai un de mes frères qui وأحد vit au Maroc إخوتي يقطن في المغرب actuellement. اليوم. Donc voilà, le Maroc est mon pays et je والمغرب suis بلدي marocaine de وأنا nationalité أحمل الجنسية aussi. المغربية. J'ai mes papiers marocains. طيب، أود أن تحدثينا الآن عن الوالد والوالدة، وإلى أي حد يعني يمكن أن نقول أنهما تركا بصمتهما في شخصيتك أنت اليوم. Alors, mon père a été والدي président des كان auditeurs رئيساً externes لمكتب américains, التدقيق donc les الخارجي auditeurs في الاتحاد externes الأفريقي، américains. Ça إذن lui a عمل في permis de خدمة créer sa أفريقيا propre لسنوات société de قبل أن formation. ينشئ شركته الخاصة Aujourd'hui, il travaille au بالتكوين، service des gouvernements ويعمل francophones لخدمة الحكومات africains. الدول الأفريقية الناطقة Ce sens بالفرنسية، de la responsabilité, de l'engagement vis-à-vis de ونقل notre إلي continent حس m'a bercé toute mon الالتزام enfance. وخدمة Et القارة c'est peut-être de الإفريقية، là que je puise ومنه l'amour pour le service تعلمت public حس et المصلحة l'intérêt العامة général. Et والخدمة العامة. aujourd'hui, dans ma fonction, je me واليوم sens في complètement en phase avec وظيفتي l'éducation que j'ai أشعر eue. بأنني أتماشى مع القيم التي تربيت عليها. والوالدة؟ Ma mère a travaillé plus والدتي jeune كانت quand تعمل on عندما était toute jeune et كنا puis elle a aussi صغار، arrêté de لكن travailler puisqu'on توقفت est 4 سريعا عن enfants. العمل J'ai لأننا un 4 frère, أطفال. 2 frères إذن et لدي une petite sœur. أخين وأخت Elle a صغيرة، préféré se consacrer à وهي فضلت l'éducation أن de ses enfants تعتني بنا وأن et nous تربينا، accompagner. Ça a été celle qui nous a وهي inculqué من aussi beaucoup de ربتنا على valeurs, de قيم respect, de الاحترام partage. Et c'est والمشاركة vrai que والمشاطرة، les 2 exemples وكلاهما de كانا parents qu'on قدوتان a pu لنا avoir في nous حياتنا، ont toujours guidés dans notre action et qui وهذا sont restés يتجلى depuis في qu'on est حياتنا nous كبالغين avons وفي أعمالنا. jeunes enfants. درست في موريتانيا حتى سن 18، يعني حتى الحصول على شهادة البكالوريا. سوف تنتقلين بعد ذلك إلى فرنسا، لكن حدثينا عن سنوات الدراسة. كيف كانت اهتمامات تماتا الشابة الطفلة وبعد ذلك الشابة، واهتماماتك في الدراسة؟ كيف كنت ترين أنت مستقبلك بعد البكالوريا قبل أن تختاري الدراسة العليا بعد ذلك في فرنسا؟ أنا Je n'ai jamais imaginé, أبداً en tout ما cas, كنت finir أتصور en نفسي politique. أعمل في مجال Quand j'ai eu السياسة. mon bac عندما en حصلت Mauritanie, j'ai على grandi, البكالوريوس j'ai fait toute ma في scolarité dans un lycée موريتانيا، international français, وأمضيت دراستي في ثانوية دولية avec فرنسية des nationalités différentes فيها qu'on جنسيات rencontrait et qui ont grandi مختلفة، avec nous. Donc on avait un métissage ونشأنا très وترعرعنا important معا. إذن et كان هناك culturel et des مزيج nationalités. ثقافي C'est ce qui للجنسيات a été compliqué والأصول. pour moi quand je suis وما arrivée en كان France. Ça a صعب été un vrai choc, un choc ومعقد des بالنسبة لي cultures. عندما وصلت إلى فرنسا أنني تعرضت Parce لصدمة qu'on ثقافية n'avait بكل معنى plus cette الكلمة، bienveillance, إذ cette غاب communauté عني هذا où tout le monde الشعور était en fait tout le monde et tout le بالتعاضد monde veillait sur tout وحس le monde. Donc ça a été très الوئام vulnérable, والجماعة، très
ووصولي إلى فرنسا والسنة الأولى في فرنسا كانت صعبة جدا. فكرت أكثر من مرة في ترك الدراسة والعودة إلى موطني، وقلت لنفسي أنني لن أتحمل العيش في مجتمع يكاد الناس لا يتواصلون فيه، وحيث قد يصطدم بك شخص في الشارع دون أن يعتذر. التحقت بمدرسة تجارة حتى أستكمل دراستي النظرية، وكنت أنوي بعدها أن أتوجه للعمل في الولايات المتحدة، لكن للأسف لا نتبع دائما قراراتنا الأصلية. لذا عندما التقيت بزوجي وتزوجنا تخليت عن فكرة الذهاب إلى الولايات المتحدة. إذن قمت بماجستير إدارة الأعمال وتخصصت في تمويل الشركات، وبدأت في العمل بسرعة وانضممت لشركة أسرية صغيرة في إطار تكويني وتدريبي، وقلت إنني تربيت على قيم الشراكة، ولذا كان بالنسبة لي طبيعيا أن أعمل في شركة صغيرة، وكنت أرغب في أن أخدم بلدي، أخدم قارتي، وكنت أشعر بأنني مفيدة في هذا العمل. طيب، أود أن أعود إلى هذه أو هذا الانتقال إلى فرنسا. في البداية انتقلت بداية إلى باريس كما قلت لدراسة الأعمال التجارية الدولية، التحقت بمدرسة تجارة، حصلت على ماجستير إدارة أعمال شعبة المالية قبل أن تستقل إذن بهذه البلدة ببلدة يابل عام 2004. لكن قبل ذلك تقولين أن واجهت بعض الصعوبات عند وصولك إلى فرنسا. من أين جاءت هذه الصعوبات؟ يعني هل يمكن أن تحدثينا عن بعض الذكريات المحددة في هذه الفترة؟ أولاً، أكبر صعوبة واجهتها كانت في العلاقات مع الناس، فبوصفي مهاجرة وافدة إلى فرنسا، أكنت من أصول متواضعة أو لا، وبغض النظر فأنا بنظر الآخرين كنت مهاجرة. وواجهت صعوبة أولى في الانضمام إلى مدرسة التجارة، فأجريت سلسلة من الامتحانات علما بأنني كنت قد حصلت على قبول مسبق على أساس الملف، وواجهت صعوبة أخرى تتمثل في أن أجد مسكنا، ولا أعرف إن كان أي شاب يصل إلى فرنسا يتصور مدى الصعوبة في إيجاد المسكن، خاصة عندما يكونوا الأهل مهاجرين أو يعيشون في الخارج، فأنا أهلي كانوا يعيشون في الخارج. كم من مرة ذهبت لزيارة شقة للإيجار، وكان يراني إما صاحب الشقة أو الوسيط العقاري ويراني أنا الفتاة السمراء ويقول لي الشقة أجرت، لكن كان يكفي أن أنتظر في أسفل المبنى وأرى أن الزوار لا يزالون يتوافدون، وهذا دليل على أن الشقة لم تؤجر وأن لون بشرتي كان يطرح مشكلة. بعد عدد من الأشهر والزيارات وجدت شقة في إقامة جامعية، ولكن طلب مني أن أسدد سنة كاملة من الإيجار بشكل مسبق، وهذا مع العلم أن هذا غير قانوني، وطلب مني أن أدفع سنة كاملة من الإيجار لأن الناس لا يثقون بالأجانب. وعندما قررت أن أترك تلك الشقة استبقت الأمر ب7 أشهر، وبحثت عن شقة أخرى وتوجهت للدائرة 13 في باريس، وهو الحي الآسيوي، الحي الصيني كما يقال هنا في فرنسا. والتقيت بعميلة عقارية فهمت وضعي وقالت لي أنها عاشت نفس التجربة قبل سنوات، وقالت لي سأدرس ملفك وأعتقد أن كل الأوراق موجودة، وإن كانت الشقة تروق لك فهي لك. وحينها دخل رجل وامرأة سائلين عن نفس الشقة، وقالت لهم الوسيطة إنني أنا طرحت طلبا لهذه الشقة وأن ملفي سيطرح أمام صاحب الشقة. واستهجن الزوج أن هما فرنسيان يعملان وأنا أجنبية لا أعمل، وفرض عليها وطلب من العاملة أن يطرح ملفهما أمام صاحب الشقة وأن يزورا الشقة، وهي تتفادى الفضيحة جعلتني أنتظر في مكتبها، وذهبت وزارت الشقة معهما، وبعدها عادا وانتظرا في المكتب شأني شأنهما. وقالت لهم المسؤولة إنها تتواصل معي بشأن شخصي،
وقالت لي وطمأنتني إنها ستضمن ملفي، لأن ملفي كان قويا ومكتملا، وكنت قد طلبت من أصدقاء لوالدي أن يقدما لي الضمانة لهذا الملف، وهكذا حصلت على أول شقة في القطاع الخاص في باريس بفضل تلك المرأة التي عاشت نفس التجربة، وما كنت لأتصور مستقبلي لولا ذلك. إذن نجحتِ رغم ذلك في الحصول على هذه الشقة. هل هذا يبني شخصيتك بعد ذلك؟ هل هذا ربما ما جعلك في يوم ما تفكرين في السياسة؟ لا، هذا لم يجعلني أفكر في السياسة، لكنه قوى من شخصيتي. عندما ينظر إليك على أنك شيء ولست شخصا، عندما تعتبرين لست نداً لمن يقابلك، فهذا يجرح، وهذا جرحني عندما كنت شابة. فكان عمري 18 عاماً عندما وصلت إلى فرنسا، ودائماً ما كنت محاطة بأشخاص من أصول مختلفة، آسيوية، أوروبية، أفارقة، عرب. دائما ما كنت محاطة بجنسيات وأصول مختلفة في المدرسة، وما كنا نميز بين بعضنا البعض. أما العنصرية فعرفتها وعشتها هنا في فرنسا، وكنت ظننت أنني عشت أسوأ تجارب العنصرية. بطبيعة الحال، لأنك اليوم كما قلت في البداية أنت عمدة بلدية يابلو، وسوف نعود بالضبط إلى ما حدث خلال تحضيرك إذن لهذه الانتخابات. انتقلت عام 2004 لهذه البلدة، بلدة يابلو، وتقولين كنت تبحثين عن جو هادئ بعيداً عن هذه العاصمة الباريسية. نتحدث عن بلدة صغيرة لا يتعدى عدد سكانها 900، وهنا كذلك تقولين الاستقبال لم يكن حاراً في البداية. كنا نبحث عن منزل أكبر، لأنني تزوجت أثناء الدراسة، وأنا اعتدت على العيش في إفريقيا وفيها البيوت واسعة ورحبة، ولا أحبذ العيش في الشقق، وكنت إذن أبحث عن منزل يستقبل أسرتي. وعندما وصلنا إلى يابل كان هناك 3 أسر أجنبية، إحداها من أصول من جزر الأنتي، وكانوا يعيشون منذ فترة طويلة في البلدة. أسرة أخرى كانت فيها المرأة الجزائرية والرجل الإسباني، ونحن الأسرة الثالثة. وكان صعب جدا أن نتأقلم في البداية، لأنني تزوجت من رجل لديه طفلان من زواج سابق، وعندما أرسلنا الأطفال للمدرسة كانت العملية صعبة، وواجهنا الصعوبة في الاندماج في البداية، لأن الناس ما كانوا يرحبون بنا بشكل تلقائي. والأمر كان معقداً، لأننا عندما نخرج من باريس وضواحيها حيث فيها التنوع العرقي والناس معتادون على ذوي الأصول المختلفة، وعندما نصل إلى قرية صغيرة يرانا الآخرون على أننا أجانب، نشعر بأن الناس يراقبوننا بالفعل، وهذا جعل الحياة معقدة. لكن هذا لم يمنعني من الانخراط في حياة البلدة. انخرطت في الحياة المدرسية، وكنت ممثلة للأولياء، والمدرسة كانت صغيرة جدا، لذا ترشحت على قائمة، وهي كانت القائمة الوحيدة، ونصرت لإدخال الحواسيب في المدرسة، والتقيت بأولياء بعض زملاء أطفالي وتعرفت عليهم وكونت صداقات، وطلب مني أن أنضم إلى جمعية تهدف إلى
تنظيم فعاليات في Voilà, البلدة. c'est comme ça que petit à petit on s'intégrait. Moi, je me souviens ورويدا de نجحنا في le الاندماج premier في jour البلدة، arrivé وأذكر où les أول voisins يوم nous jetaient un وصلنا فيه regard إلى comme si, en fait, on المنزل avait chassé الجديد ceux وكان ceux ينظر qui إلينا avaient الجيران des وكأننا enfants. طردنا من Voilà. سبقنا في المنزل. Et c'est vrai que ça a été compliqué. Aujourd'hui, واليوم ce n'est plus le cas, mais en tout على cas, خلاف الماضي et لم تعد الأوضاع ça me fait معقدة، sourire quand je فالنظرة repense à ces jours, à ces تختلف، premiers وأنا jours, أبتسم de me عندما dire أستذكر tout le تلك monde الأيام pensait الأولى qu'on والتي envahissait كان le ينظر village إلينا de على أننا Yabl et que الغزاة من si on يغزون allait leur arracher بلدة quelque chose. يابل، Et voilà, aujourd'hui, وكأننا je m'en souviens, جئنا mais c'est vrai ننزع que منهم شيئا. والآن moi, les الناس premières années ont يبتسمون été un لنا، peu ولكن compliquées. السنوات الأولى Et cette كانت implication معقدة. aussi, je pense, le بفعل fait de se dire, bon, انخراطي في elle حياة est pas restée dans son البلدة coin, elle هذا s'est quand même impliquée طمأن dans la vie du الناس، village أي et أننا on a très حاولنا vite vu, الانخراط voilà, si les والعمل ordinateurs étaient والنشاط، arrivés, s'il y avait des والجميع investissements عرف importants pour les أن enfants dans l'école, c'est parce que الحواسيب بلغت j'ai المدرسة harcelé la بفضل mère جهودي، pendant des semaines, بفضل des mois pour إصراري finance وتواصلي le مع عمدة parent. البلدة Et حتى l'implication, يمول تلك الحواسيب، والجميع on va سمع dire, dans cette vie de village par بنشاطي في travers الحياة l'association. En tout cas, المجتمعية من خلال الجمعية التي c'était dans ذكرتها. le but d'essayer de rassurer les gens, إذن d'apaiser هذا les gens. سمح بطمأنة Je النفوس m'intègre et je veux porter وبين l'image أنني positive بالفعل أحاول d'un endroit. الاندماج. انتخبتِ إذن لأول مرة عام 2008، أي 4 سنوات بعد أن وصلتِ إلى بلدية يبل. انتخبتِ هناك مستشارة في البلدية. بعدها انتخبتِ كذلك كمساعدة عمدة سنة 2011 وعمدة عام 2014. قبل أن نتحدث عن مشوارك أنتِ، هل تم انتخاب امرأة في هذا المكان، أي كعمدة ليابل قبل 2014؟ Oui, il y a eu. Alors, on a retrouvé نعم، l'histoire parce que j'ai voulu qu'on وجدنا cherche justement قصة l'histoire لامرأة des كانت habitants عمدة على رأس de la commune de Yebl. البلدة. Il y a eu une femme qui a été élue quelques انتخبت mois, لبضعة après un an, on ne sait أشهر pas pourquoi. فقط ولم Ça, je ne le تستكمل sais pas. السنة ولا نعرف Est-ce لماذا. que c'était هل par كانت intérim عمدة on بصفة ne sait pas. مؤقتة أم لا؟ Il y a لا eu نعرف. au début du siècle, en إذن fait, هي une femme تبوأت qui a été المنصب maire, في qui بداية القرن. Ernestine Thomé d'ailleurs. Elle كان s'appelle, et d'ailleurs اسمها j'ai donné une des rues de أرنستين la commune à ce تومي، وسمينا nom. إحدى شوارع البلدة تكريما لها. جميل جدا كتكريم. طيب، أود أن أعود إليك. ما الذي دفعك إلى أن تدخلي في هذه المعركة السياسية، في غمار يعني مثل هذا الحراك السياسي، بداية كمستشارة ثم أن تبلغي هنا مكتب العمدة؟ En 2008, في 2008 donc le maire, c'est un nouveau maire qui voulait se présenter, qui était issu du ترشح conseil municipal, puisque أحد le أعضاء conseil municipal مجلس n'existait pas. البلدية Il ليصبح voulait عمدة، constituer une liste لأن العمدة et المنتهى ولايته ما كان يريد qui الترشح avait une لولاية ثانية، particularité, وكان c'est يريد que c'était la تشكيل première fois qu'il y avait قائمة une liste ميزتها paritaire, أنها للمرة c'est-à-dire الأولى avec autant de femmes تمثل que d'hommes. بالتساوي C'était الرجال une grande والنساء. première pour notre commune, وكانت sachant سابقة qu'on في a une بلدتنا، obligation لأن de هذا ليس لزام علينا أن نضمن التمثيل et il المنصف a بين été à la الجنسين، recherche de femmes. Et وكان comme je le يبحث disais, عن نساء j'avais يترشحن على القائمة. ce qui est devenu une amie à travers la relation des وإحدى enfants الصديقات qui m'avait تعرفت عليها من خلال المدرسة l'association du village et جعلتني أنضم qui إلى carrément en disant الجمعية التي ذكرتها، وقالت لي إن المرشح يبحث عن عضو في قائمته، وكانت قد أخبرته عن عملي في الجمعية، وهو جاءني وعرض علي منصب مستشارة. وفي البداية كنت منصدمة، تفاجأت جدا لماذا يفكر بي، وتفاجأت بأنني نجحت في الاندماج بسرعة. وصديقتي دعمتني وقالت لي سنرافقك. وهكذا وبالصدفة دخلت في معترك السياسة وأدرجت اسمي على القائمة، وأنا بطبيعتي شخص نشط جدا، وبدأت مباشرة بالاهتمام بملفات رفيعة من مستوى العمدة أو أعلى، وتبوأت في 2011 منصب مساعد العمدة بعد وفاة أحد المساعدين، وطرح علي المنصب لأنني كنت أدير الملفات وكأنني مساعدة. وفي 2011
en tant qu'adjointe, بوصفي مساعدة j'ai للعمدة connu une très grande difficulté, un conflit واجهت avec l'État qui allait pousser la أزمة، commune ومجلس البلدة au واجه dépôt de bilan. Ce n'est أزمة pas وصدام possible مع parce qu'on الحكومة، engage وكنا notre إلى banque حد الإفلاس إن qui صح serait de se القول، retrouver en cessation de paiement puisque l'État nous ذلك voulait des لأن intérêts الدولة paiements qui كانت étaient تريد plus أن تفرض importants que علينا notre غرامة budget annuel. تتجاوز من حيث المبلغ Et ميزانيتنا السنوية. avec d'autres يضاف إلى problématiques ذلك مشكلة supplémentaires أخرى، de ce cadre, وهي il fallait construire une أننا كنا maternelle بحاجة إلى إنشاء rapidement. دار حضانة On بسرعة، a eu un accord de ذلك contribution مع توافد extrêmement سكان جدد إلى البلدة، puisqu'on a eu beaucoup مع de construction à تشييد l'époque وحدات et on سكنية attendait des جديدة، enfants en maternelle de وكنا façon massive نتوقع et on أن n'avait pas de locaux pour. أطفال سيدخلون دور Donc الحضانة، notre commune, on وقدرتنا sait على que les créations الاستيعاب sont كانت محدودة très جدا. إذا من difficiles. En 2011 2013, إلى on a commencé à me 2013 suggérer qu'il fallait que je 2014 devienne maire parce que عندما طلب مني أن faut أصبح être honnête, عمدة كنت أنكب IEM, على هذه الملفات. le أذكر politique أنه à في Rassemblement إياب National à l'époque arrivait التوجه toujours en tête اليميني de toutes les كبير، élections, très فكان bien ancré. On مرشحو a اليمين واليمين un المتطرف très هم من rare يفوزون بالانتخابات عادة. فمنطقة interlocuteur وإقليم qui سن compte ومارن هي منطقة زراعية Rassemblement National aujourd'hui. وفيها شعبية Donc moi, كبيرة لليمين واليمين voilà, المتطرف. je n'imaginais même pas وما un كنت jour أتصور poser la نفسي question en يوما tant que maire. Jusqu'à أترشح la fin du لمنصب mandat, le العمدة. conseil municipal في s'est نهاية taché avec le maire sortant, moi en ولاية tête. J'avais العمدة الذي proposé de كنت lui démissionner. أساعده À un moment donné, دخلنا le في conseil صدام مع s'est هذا العمدة s'est المنتهية posé en ولايته، وكنت démission أريد tous. الاستقالة، لكن Et j'avais ناصرني أعضاء proposé المجلس à porter la وقالوا responsabilité أنهم d'une élection سيستقيلون إن anticipée. استقلت. Et ça, j'en وكنا voulais نريد pas. Donc تحاشي il y a eu une انتخابات négociation مسبقة qui a été faite لأوانها، entre le maire et ولذا قررنا أن qui était de dire نتفاوض que le مع maire devait العمدة se mettre en المنتهية retrait et ولايته je حتى dirigerais les affaires d'une ينسحب، direction qui était à moi. وأقوم أنا Ce que le بتصريف maire a الأعمال إلى accepté de حين faire انتهاء pour عهدته، l'intérêt, وهذا dans ما l'intérêt قبل به général. العمدة خدمة للمصلحة Mais pour moi, العامة. c'était emmener وأنا les كنت affaires أظن أنني jusqu'aux سأكتفي élections, بتصريف point. الأعمال Je بانتظار m'arrêtais à الانتخابات ce البلدية stade-là. المقبلة. Et là, j'ai لكن tous les élus qui se représentaient, qui me كل disaient jusqu'à أعضاء la المجلس question, c'est الذين toi qui nous أعادوا emmènes ترشيح aux أنفسهم élections. طلبوا مني أن أترشح على رأس Les القائمة، amis, c'est pas وأنا possible. رفضت. قلت هذا Vous pouvez pas me مستحيل، demander d'être votre tête de لا liste يمكن أن أرأس à la limite aux القائمة élections municipales, vous vous rendez pas في هذه compte. الانتخابات Je vais vous البلدية، nuire plus qu'autre فأنا chose dans cette سألحق بكم aventure. الضرر أكثر من ما Je suis une سأنفعكم. femme فأنا musulmane, امرأة je suis وسمراء musulmane, البشرة je ومسلمة، suis la plus ووصلت récemment حديثا installée dans le village. للبلدة، Ça ne passera jamais. ولن Donc, يقبل بي le risque qu'il الناس. pouvait y avoir, c'était que tout le monde soit وكنا élu une fois. نجازف بأن ينتخب الجميع على القائمة إلا أنا، وهذا كان احتمال وارد Et les وشديد élus disaient, mais de toute حينها. façon, il n'y a rien à faire. Nous, c'est وزملائي avec قالوا toi, لي personne لن d'autre. نقبل On va أن s'asseoir نترشح dans من notre دونك، liste les prochaines élections. ونحن Et si on perd, on perdra la tête haute. إن خسرنا فسنخسر، Notre liste. ونحن مفتخرون C'est بك comme ça, en fait, finalement, que على رأس قائمتنا. وهكذا ترشحت tous au sein. عفوا على قائمة مستقلة إذن. Tout à fait. نعم، على Oui, tout à قائمة fait, en tant مستقلة. que tête de liste. Et puis, ça a été, comment dire, ça a été très compliqué كانت تجربة معقدة à gérer émotionnellement et en se disant, en termes de حتى responsabilité, عاطفيا، c'est pas وكان من si الصعب أن on أتحمل se هذه rend compte المسؤولية. de l'impact que ça peut avoir sur une personne à qui on dit, طلب مني si tu te وقيل représentes لي pas, si tu nous إن لم emmènes pas aux élections, تترشحي tout ce que tu auras construit, لرئاسة tout ce qu'on البلدية aura فكل ما construit بنيناه va معا être perdu. Et وصنعناه سيذهب c'est vrai que سدى. j'avais encore des dossiers وأنا ouverts بالفعل sur كنت la أتابع table. Il y avait ملفات encore مفتوحة، la question de وكان l'école لا يزال qui, puisqu'on أمامي était la maternelle, il مشروع fallait en faire بناء école pour les enfants. Et المدرسة ensuite, il y avait المدرسة des sujets assez الابتدائية، importants. J'avais المقصف toujours أو pas réglé le problème الكافيتيريا de l'âge. بعد J'avais أن trouvé un بنينا accord دار avec les parents الحضانة، وكنت قد وجدت définitivement arrêté اتفاق avec مع l'État. الحكومة، Donc voilà, je me suis dit, ولكن allez, لم نكن قد وضعنا اللمسات الأخيرة عليه، ولذا قررت أن أترشح. لكن استعددت وأعديت زملائي ليتحملوا استلام الملفات من بعدي إن لم أنتخب. إذن حضرتهم نفسيا لفكرة ألا أنتخب. قبل أن نتحدث عن نتائج هذه الانتخابات، أنت دخلت في يعني المعترك السياسي من 2008 إلى 2014، يعني نتحدث عن 6 سنوات. خلال هذه السنوات كيف كان السكان يتعاملون معك؟ أنت التي قلت أنك عندما جئت إلى هذه البلدة 10 سنوات قبل ذلك كان الكل ينظر إليك بغرابة إلى حد ما على الأقل. Ça,
jusqu'à ce que je devienne adjointe, j'étais قبل inexistante. أن أصبح On مساعدة va dire, aux عمدة yeux des كنت gens, غير مرئية voilà, في أنظر la plupart الناس، des gens se sont dit: «Bon, elle est sur la liste, donc il y فالجميع avait كان besoin de quelqu'un». يظن Voilà, أنني على القائمة comme si c'était un nom d'emprunt لأحل quand j'avais فراغ. prêté mon nom pour être sur la liste. En 2011, quand les gens ont pris وفي conscience qu'il y avait un 2011 عندما vrai أدرك danger الناس pour la أن هناك commune, خطر parce qu'il y a eu des يتهدد réunions البلدة publiques, il y a eu des articles dans بسبب la presse الجلسات en العامة disant qu'on والمقالات التي mettait en صدرت في danger que le الإعلام والتي maire بيّنت sortant أن allait البلدة en في danger la خطر commune, وأن العمدة المنتهية de façon ولايته très dangereuse هدد et que les gens مستقبل ont vu qu'en réunion, البلدة. finalement, c'était pas le maire qui prenait les والجميع fichiers, رأى c'était في moi qui faisais الاجتماعات tomber العامة les أنني fichiers أنا et ما كنت comment أقدم j'allais المواضيع trouver des solutions والملفات pour وأجد solutionner الحلول les problématiques. Là, on a commencé à me regarder للمشاكل، autrement. وهنا On se dit: «Bon, تغيرت quand même, نظرة elle الناس travaille quand même, إلي hein». وفهموا أنني أعمل. Donc et là, le regard change radicalement. وتغيرت Les نظرة gens, العديد radicalement, quand je dis change radicalement, من chez الناس certains. Maintenant, بصورة جذرية je suis encore إزائي، persuadée que d'autres se pensaient ça ولكن et que ce البعض que لا يزال c'était يظن forcément أنني de ma faute si on était أنا من dans des ارتكبت تلك difficultés, الأخطاء وأنا من que je n'étais تسببت que celle qui allait apporter des بالمصاعب التي solutions et qui نواجهها، allait, ولكنني اكتفيت بإيجاد voilà, الحلول. affronter, وأنا j'allais dire l'État en من face en lui disant: «Voilà, واجهت on peut pas payer الحكومة impossible parce que وطلبت c'est vraiment التفاوض بشأن الغرامة. طيب هل كونك درستي إدارة الأعمال هذا ما ساعد ربما كذلك في إدارة أعمال البلدة وبالتالي في إيجاد حلول مالية، لا سيما وأن اختصاصك أنت كان شعبة المالية، حلول مالية لكل هذه المشاكل التي تواجهها البلدة؟ Je crois qu'il n'y a أظن pas أن de réelle ما formation من pour devenir تكوين فعلي pour être لامتهان complètement مهنة sincère. Maintenant, le fait d'avoir fait العمدة، des études, وأقولها بكل effectivement, ça صراحة. aide. طبعا La gestion financière, il faut دراساتي savoir qu'on في مجال dans le الإدارة service public, on n'est pas du المالية tout sur ساعدني، le même وإن كان fonctionnement. القطاع العام يختلف C'est تماما عن compliqué que ça. القطاع الخاص. Maintenant, mes études m'ont دراسة apporté المحاسبة effectivement طبعا ce management, تعلمت la من دراستي négociation. حس التفاوض والإدارة، Ça m'a aidé. Mais وهذا ساعدني. il n'y a pas de diplôme لكن ما من être شهادة sans parler même أو d'être دراسة maître. On apprend au fur et à mesure et نتحصل في نهايتها على شهادة. نتعلم مع التجربة من تعقيدات الإدارة الفرنسية التي يعرفها الجميع، voilà, il faut le vivre pour comprendre à quel والتجربة point هي التي c'est تعلمنا compliqué. Et d'autant plus compliqué que les وتسمح gens, لنا vos بأن ندرك interlocuteurs مدى changent à peu près تعقيد tous les 3 الوضع، لا ans سيما au وأن niveau de l'État, نقاط puisque le الاتصال préfet الحكومية reste plus تختلف كل jamais plus de 3 ans 3 sur سنوات، place. Le لأنه sous-préfet, يعاد c'est انتخاب pareil. Les différents المحافظ directeurs d'instance, أو ça bouge المدير. énormément. Donc vous avez à peine le temps de construire une relation de ومتى نبني confiance علاقة pour ثقة commencer. مع شخص فنضطر لإعادة Chacun بناء علاقة arrive جديدة avec son بعد lot 3 de سنوات، règles et وكل شخص يأتي مع voilà, de façon de faire. Et طبعه il faut وطريقته، continuellement ولابد أن نتكيف معها. à tout ça. Et c'est vrai que je pense que c'est plus وهنا facile quand on a أظن fait des études comme les أن miennes que quand on n'a الدراسات pas fait التي قمت d'études du بها tout. تساعد على شغل Voilà, منصب en كهذا، tout cas, on acquiert des réflexes. وهذا Peut-être pas la يسمح matière, la لنا compétence, mais en tout cas, on a des réflexes qui nous بتعلم permettent بعض d'acquérir une المهارات، compétence ليس assez بالضرورة rapide. المضمون. طيب سوف يتم إذن انتخابك لأول مرة كعمدة عام 2014. عهدتك تجددت سنة 2020 كذلك. في 2014 ما هي نسبة الأصوات التي حصلت عليها؟ J'ai été élue انتخبت à la majorité au premier tour. في الدورة الأولى بالأغلبية ونهزت 52% في 2014، وهذا يبين مدى الانقسام في البلدة، لأن من حصل على أفضل نسبة أصوات في قائمتي حصل على 54% من الأصوات. هذا يبين انقسام بل شرخ فعلي في السكان. نصف السكان ما كانوا يريدون أن نشغل مناصبنا، ونذكر أن نسبة المشاركة كانت كبيرة، 80% من المشاركة. إذن كان تحدي فعلي بأن نقنع الناس بجدارتنا، من يريدون منا ومن لا يريدون منا. كم عدد القوائم التي كانت موجودة؟ كانت قائمتك أنت التي هي مستقلة، كم عدد القوائم الأخرى؟ كان هناك قائمتان، منهما قائمتي والأخرى شارك فيها العمدة المنتهية ولايته ولكن لم يترأسها، بل ترأسها أحد أبناء عمدة سابق وينحدر من أسرة مترسخة في القرية،
وفيها أعضاء ينتسبون لأسر عريقة في يابل. وإذن القائمة كانت تتشكل من ذوي الأصول إن صح القول، لتناهض قائمتنا المتنوعة من أصول مختلفة، فضمننا فيها المساواة بين النساء والرجال، وضمننا التنوع بكل معنى الكلمة لمن سكنوا البلدة حديثا، وأردت أن أمثل الجميع. وشاركت في القائمة نساء متزوجات ومطلقات، وحتى كان هناك عضو شاب مثلي، وأنا لم أرد أن أضع عراقيل كالتي واجهتها أنا، وكنا مختلفين بكل معنى الكلمة. وعلى رأس تلك القائمة جاءت امرأة سمراء، وأظن أن هذا طفح الكيل. ما هي نسبة الأصوات التي حصلت عليها في 2020 هذه المرة؟ في 2020، وعلى الرغم من أن كان هناك قائمة أمامنا، في 2014 جاءتنا الثقة النسبية، ولكن في 2020 أكدت الانتخابات على الثقة، وانتخبنا ب 75% من الأصوات مع مشاركة غير مسبوقة نظراً للجائحة الصحية آنذاك، فالناس ذهبوا للاقتراع وأكدوا على ثقتهم بنا. على الرغم من قائمة أمامنا، وبلغنا نسبة نجاح ب75%، وكان دليل على الثقة ودليل على نجاحنا، وأننا هنا لخدمة الناس ولخدمة المصلحة العامة. نعم، بالفعل هي دائما في هذه الانتخابات في فرنسا، انتخابات العمدة، تكون يعني ننتخب لشخص خصوصا، فربما كانت هناك مخاوف في البداية، وبعد ذلك ثقة سكان يابل فيك وفي هذه القائمة تأكدت بال2020. طيب، بلغت إذن هنا وحصلت على مهامك كعمدة عام 2014 ثم 2020، وأود أن نتحدث عن مشروع مهم جدا كان من أهم المشاريع كذلك التي دافعت عنها، مشروع حصلت فيه أو حاولت فيه جمع أموال لمساعدة هذه البلدة، بلدة يابل، وجمعت قرابة 800,000 يورو. ما هو هذا المشروع وكيف حصلت على 800,000 يورو؟ في 2014 عندما تبوأت منصب العمدة، كنا قد بنينا للتو حضانة في 2013 بفضل دعم حكومي وقرض مصرفي. وفي 2014 نظراً لعدد الأطفال الذين يدخلون صفوف الابتدائي، وواجهنا مشكلة معقدة نظراً لضرورة توفير صفوف غير موجودة واستخدام مبنى عتيق للغاية يحتوي على الأسبستوس، وهي مادة سامة وغير ملائمة، وكنا نفتقر إلى المال لإنشاء مدرسة جديدة. ولذا قمت بجولة في المنطقة على المعاهد والمراكز والمباني المتاحة، وما كانت ملائمة وكافية لنبني هذه المدرسة. لذا تواصلت مع أعضاء المجلس وقلت لهم لو كان المال بجعبتي لبنيت تلك المدرسة، وأعضاء المجلس وافقوني وقالوا نحن أيضاً لكنا بنينا هذه المدرسة لو كان المال بجعبتنا. وهنا قلت لهم إن كنتم مستعدين بتمويل بناء هذه المدرسة فهذا جميل. قررت إذن أن نطلق نداء للهبات. قلت لهم نحن 15 شخص مستعدون لتمويل بناء هذه المدرسة. لو أطلقنا نداء للهبات والدعم على صعيد وطني فالجميع سيمول بناء هذه المدرسة.
ووافقني مجلس البلدية، واتصلت بوزارة المالية واتصلت بمحامي واطلعت على القانون حتى أرى إن كان هناك مانع أو قانون يحظر القيام بذلك، ولم أجد أي إشارة تمنع الحصول على التمويل من خلال الهبات. وعملت مع منصة حشد أموال لم تكن قد عملت مع مؤسسة عامة، وقلت نريد بناء مدرسة ونحتاج لمنصة رقمية لحشد الأموال، واستحدثنا عقداً جديداً لم يكن موجود سابقاً، لأن هذه تجربة غير مسبوقة في فرنسا أن ننجح في حشد الأموال وأن تحول هذه الأموال إلى بلدة. عملت مع وزارة المالية لإيجاد حلول قانونية لهذه العملية. من يقدمون الهبات يحصلون في المقابل على شهادة بأنهم قدموا هبة، وكان لابد لكل هذه الأموال أن تذهب مباشرة لتمويل ذلك المشروع. واستحدثنا إذن مسار قانوني فرضته على الحكومة والتي كانت تماطل بالوقت، واستبقت الأمر وحددت إطاراً قانونياً لهذا المشروع، وتواصلت مع الجهات المعنية لنضمن إذن إطاراً قانونياً عتيداً لهذا المشروع. وهذا المشروع لاقى نجاحاً شبه عالمي، إذ لاقى صدى في الصين، في كندا، في إفريقيا، وما كنت أتوقع ذلك أبداً. التغطية الإعلامية كانت كبيرة، وهذا سمح بإنجاح مشروعنا. واتفقنا مع المنصة الإلكترونية على ما يلي. عادة المنصة تجمع 3 إلى 4,000 يورو لمشاريع صغيرة، وأنا قلت هذا لا يكفي ونحن نحتاج للكثير من المال. وقررنا أن ننظم عملية واحدة وهي تمويل ساحة المدرسة 40,000 يورو، والباقي نوفره نحن من مصادر أخرى. إذن بدأنا بهذا المشروع الصغير، ساحة المدرسة، ولحسن الحظ التغطية الإعلامية نجحت في لفت الأنظار إلينا، فالمؤسسات الحكومية والحكومة قررت أن تضاعف من المبالغ الممنوحة، وضاعفت من المبالغ الممنوحة، والرئيس هولاند حينها منحنا من صندوقه الخاص كرئيس 50,000 يورو، وكنا البلدة الوحيدة في فرنسا التي حصلت على مبلغ مباشرة من الرئاسة دون أن تمر بمؤسسات معينة. رؤساء الأقاليم ساعدونا، أعضاء مجلس الشيوخ للإقليم سينمان ساعدونا، ورؤساء الشركات والشركات ساعدتنا، شركات التأمين وضمان الأمن في البناء تخلت عن أجرها وقدمت لنا الهبات. المهندسون المعماريون لم يأخذوا أجرة يدهم. الشركة التي انتقيناها عبر سوق مشتريات عامة قدمت لنا هبة على شكل عمل وأعمال قدرها 50,000 يورو. هذا سمح لنا بأن نشيد مدرسة أكبر مما نحتاج إليها، وهذا سمح لنا بافتتاح صفين إضافيين. كنا بحاجة ل4 صفوف وبنينا مدرسة تستوعب 6 صفوف إضافة إلى الملاحق. الشابة ذات 18 سنة التي وصلت إلى فرنسا للدراسة، وصلت إلى باريس، التي عانت من عنصرية البعض، عانت من تهميش البعض، أصبحت اليوم عمدة، وللمرة الثانية يتم انتخابها بال2020 وتساعد بلدتها بجمع أكثر من 800,000 يورو. أعتقد أنها مسيرة ناجحة جدا. ما هي طموحاتك للمستقبل اليوم؟ كيف ترين المستقبل؟ ما هي مشاريعك اليوم؟ اليوم لا يزال أمامي الكثير مما ينبغي أن أفعله، وهدفي بحلول نهاية ولايتي أي في 2016 أن أرمم البلدة برمتها، وأعني كل المباني الرسمية أن يتم تجديدها
toute أو la تشييد voirie مباني est en cours de جديدة، أن rénovation. يتم تجديد 100% الطرقات des routes de Yèvres qui sont refaites. Je والطرقات fais déjà الفرعية 100% de l'éclairage public داخل qui est refait. وفي تخوم يابل، Je suis en train de créer ونجحنا un في nouveau تجديد quartier الإنارة pour des relations برمتها، ونحن في intergénérationnelles طور parce que بناء je veux que حي les جديد anciens لتطوير puissent vivre et العلاقات partager والتواصل avec les بين jeunes. الأجيال، Donc à بين l'avenir, c'est ça aussi. C'est qu'il faut الكبار في que السن nos jeunes والشباب. s'inspirent de nos فلا anciens بد dans leur لشبابنا أن façon de faire يستلهموا pour من garder bien الكبار les pieds sur terre et وأن avancer يتعلموا منهم sereinement et puis que nos القيم anciens ne se sentent والجذور، pas exclus de ce monde وألا qui يشعر se développe beaucoup trop vite. الكبار والشيوخ Et بالإقصاء après, sur le plan personnel, في je trouve مجتمعنا. que j'ai beaucoup de chance وعلى puisqu'aujourd'hui, الصعيد voilà, الشخصي de أشعر mon بأنني titre de محظوظة maire, جدا، je suis لأنني présidente à la communauté de communes pour la إضافة deuxième إلى fois. كوني عمدة J'ai, en plus de أرأس mandats, j'ai cette année مجموعة acquis la présidence d'un البلديات syndicat de crèche. في C'est الإقليم، pour moi une reconnaissance du وأنا travail عضو et في c'est une marque de نقابة confiance de mes confrères. دور Et donc, الحضانات، وهذا دليل on m'a على proposé sur les territoires الثقة régionales, des التي élections régionales, des postes que j'ai أوكلني refusés. إياها Alors الناس، c'est وأنا pour beaucoup de رفضت dirigeants. J'ai dit pour مناصب l'instant, أعلى من j'ai منصبي des missions qui الحالي، sont très وهذا فاجأ importantes, il faut العديد que je من dors. الناس، وقلت Et إنني politiquement, أريد أن أستكمل عملي وأن je me أتمم dis, ما il بدأت faut y aller به، étape par étape. Il faut que je وأعتبر أنه remplisse لا la بد mission dans أن laquelle أخطو j'ai خطوة été, تلو que je la الأخرى، remplisse le mieux وأن possible أستكمل pour montrer مهمتي justement parce que le problème c'est وأن que quand on est أتممها une femme noire, على أكمل vous ne وجه، pouvez jamais, لأنه même si عندما vous avez la confiance de vos habitants, même si vous avez la تكونين confiance امرأة de vos سمراء homologues et de vos confrères, لا on تنسين vous ذلك attaque أبدا، حتى régulièrement لو et vous n'avez pas le droit à حظيت l'erreur. بثقة Donc زملائك on travaille والناس deux fois plus que les autres فلا حق et il faut أمامك في الخطأ، systématiquement prouver ولا qu'on بد est دائما أن à تثبتي notre place, نفسك qu'on est à la وجدارتك bonne place. Et je n'ai ومؤهلاتك، pas envie وأنك d'une وصلت évolution de إلى carrière منصبك parce que j'aime بفعل parce que je قدراتك représente ومؤهلاتك، quelque ولا chose. أريد أن أكون فقط Suite à mon évolution, je ممثلة veux qu'elle soit méritée et لجماعة puis je دون veux qu'elle أخرى، soit وأريد par أن reconnaissance du travail et des أكون compétences qui sont les في miennes. مناصب عن أمامنا جدارة. دقيقة واحدة فقط وأود أن أسألك في نهاية هذا الحوار، ما هي علاقتك اليوم بموريتانيا بلدك الأصل؟ La Mauritanie est mon pays de موريتانيا naissance et mon هي pays de مسقط cœur رأسي، et وموريتانيا في القلب، je le porte jusqu'au bout de mes doigts. Donc mes enfants se sentent aussi وأطفالي mauritaniens يشعرون et français بأنهم et ça موريتانيين c'est pour moi بقدر ما هم c'est très فرنسيون، important. Donc وهذا بالنسبة je لي travaille هام toujours pour la للغاية، Mauritanie à وأنا travers أعمل لخدمة mon métier qui est la موريتانيا formation من puisque خلال nous avons des bureaux, التكوين، notre siège d'ailleurs est en Mauritanie et je ولدي m'applique en tout cas الشركة à مقرها في travailler sur موريتانيا، le تعمل développement في des مجال compétences التكوين en وتطوير Mauritanie, المؤهلات في entre autres. موريتانيا. Donc pour moi cette relation elle est وإذا importante. علاقتي بموريتانيا Au-delà de مهمة cela, je جدا، travaille avec كذلك l'ambassade de أعمل Mauritanie مع en France, سفارة qui a موريتانيا développé في un فرنسا، groupe d'amitié وأنا عضو في مجموعة France-Mauritanie الصداقة pour continuer بين à فرنسا travailler sur des وموريتانيا projets pour la Mauritanie. حتى La نطور Mauritanie مشاريع fait partie لخدمة intégrante de ma موريتانيا. vie موريتانيا جزء لا يتجزأ من et c'est pas حياتي، parce que je suis maire en وليس France et au لأني service de la France et de عمدة la في République فرنسا وفي خدمة que j'oublie فرنسا d'où je والجمهورية viens et أنني que je أنسى ne m'attelle pas أصولي، aussi à travailler pour mon pays. وأنني لا أعمل لأجل موريتانيا. شكرا جزيلا لك مريم تماتافاغون، عمدة مدينة بلدة يابل، وكما قلنا أنت فرنسية من أصول موريتانية. أشكرك جزيل الشكر على هذا الحوار وعلى إذن اكتشافنا لهذه المسيرة الغنية جدا. شكرا جزيلا لك. شكرا جزيلا لكم على الدعوة. شكرا لكم مشاهدينا على متابعتكم لهذه الحلقة الجديدة من ضيف ومسيرة. ابقوا معنا على فرانس 24. إلى اللقاء.